صبا مساء خير عليك يا جدع. لا فار ولا صرصار، يلا هش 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 يا عالزمن، بقالي كتير ما استعملتوش. اعمل لي اشتراك، سبسكرايب ولايك وكومنت. لا كومنت ايه، فكك من الكومنت، نخلي الكومنت ده بعدين. هنخش في الموضوع على طول. لا قبل ما نخش في الموضوع على طول، اندرو بيقول لي انت تخش عليهم تقول لهم بقى ايه، لو انت من تونس، لو انت من الجزائر، لو انت من المغرب، يعني اعمل لك ايه ترجمه، تدوس على عربي يطلع مغربي. فانا قلت له لا يابا ماليش في الكلام ده، احنا بقى هنقول ايه، بص يا جدع، هتدوس على اللغه العربي في الترجمه هيطلع لك اللغه المغربي، عشان احنا عارفين المغاربه والتوانسه والجزائريين حبايبنا يعني، وكتير كده وحبايبنا ويحبوا يتفرجوا على الحاجات دي، واحنا جايبين لهم عيشه كنديشه كمان شويه يعني. فصباح الفل، يلا بينا يلا بينا دي بتاعت ديبو. معلش نخش في الموضوع على طول. اعتقد بسبب يلا بينا دي يبقى المفروض ديبو ستيشن تشتغل بقى، فانتوا اكتبوا لي في الكومنتات بقى ديبو ستيشن تشتغل ولا ديبو ستيشن نفضل رابطينه ومسلسلينه كده، عاملين له طلاسم على تيزو. بمناسبه التيزو توتو، هو دايما التوتو بتاكلنا لما نشوف حاجه ومش عارفين ايه هي، او نشوف حاجه ومش عارفين ايه اللي جواها. الفضول، بس الفضول بقى ياكل التوتو كمان دلوقتي. فنعمل ايه بقى؟ شوف باب مقفول مثلا التوتو تاكلنا، الصندوق بتاع جده قديم التوتو تاكلنا، وحاجات كتير فشخ يعني. مثلا لما تجيبه يحكي لك حكايه ويقول لك احرق النجس ومش عارف ايه، وفي الاخر يسيبك كده يعني. التوتو لازم تاكلنا، حرام يعني. عالم مش محتاجه تتقال. النهارده بقى يوم العصابه، بما ان بين الموسمين كلها بتاعت العصابه، انا هلعب معاكم لعبه النهارده، ولا اول مره هنلعب لعبه. انا عندي صحاب كتير فشخ بيحكوا لي قصص كتير فشخ بتكون حصلت معاهم، بس قبل ما بيخلصوها لازم يحصل حاجات غريبه مريبه عجيبه، قبل كده ما محدش فاهم اي حاجه. انا بقى النهارده هقول لكم ايه اللي حكوهولي وايه اللي حصل لهم، بس بعد ما تسمع وتتمزج. عايز العصابه تاخد القصص دي وتكملها بمزاجها، ووروني المواهب بس بجد، بلاش قله ادب يا قليل ادب منك له. يخلص قصتك تدخل تبعتها لي، وهنعمل ايه بعد كده؟ هبهركم يا جدع. شوف بقى يا جدع، في مره كنت قاعد مع واحده صاحبتي قاعدين طبيعي، وفجاه لقيتها بتقول لي بقول لك يا ديبو، هو ممكن قرين الانسان يخرج من جسمه او من حواليه ويضايق الناس ويعمل لهم مشاكل، ولا اللي بيعملوا مشاكل هم عمارين البيت، ولا القرين وعمارين بس بقى، ولا القرين وعمارين البيت ما بيأذوش اصلا؟ انا قلت لها والله يعني انا كل اللي اقدر اقوله لك اللي انا عايز اشرب ميه. قالت لي ايوه، يعني ينفع حد يظهر للناس بصورتك وشكلك و100% انت، وكمان يعمل مشاكل ويدبسك في المشاكل دي؟ انا لقيت نفسي اوتوماتيك بضحك ولا انت بتتكلمي عني ولا ايه؟ انا بعمل كده اصلا. فلقيتها بتقول لي فاكر لما انا كنت في الجامعه، كنت وقتها بحب قصص الجن والعفاريت بطريقه لا توصف، بحب بقى الطلاسم والتعاويذ والحاجات دي كلها، بس عمري ما جربت الحاجه دي، لاني زي اي حد عارفه ان الحاجه دي بتأذي، وعارفه ان الحاجه دي اللي هيخوض جواها ولا هيفكر يدخل جواها لازم هيتأذي. كنت عايز اقول لها هتقولي لي، قالت لي بس انا عارفه برضو ان اللي بيقرب من حاجه قوي وبيحبها قوي لازم بتظهر له او بتجيله. قلت لها تمام، انت عايز تحكي لي ايه؟ قالت لي انا بعد الجامعه اشتغلت فتره، طلع عيني من هنا لهنا، كول سنتر. ايوه يا فندم، يا ديبو محتاج ايه حضرتك؟ امرني. وقله ادب وقله كرامه وبهدله، ونزلت اشتغلت في بيوت سبستان، فطلع حلو برضو يعني. المهم اتعرفت على شاب والحمد لله حبينا بعض وكملنا واتجوزنا، وانا كنت ساكنه في بيت عيله مع جوزي. بس من بعد اول يوم جواز وحاجات غريبه جدا كانت بتحصل لي، ابقى قاعده في الاوضه مثلا والاقي حد بينده عليا، جوزي، وبيقول لي اعملي لي كوبايه شاي. اول ما اروح اعمل كوبايه الشاي ارجع اديها له، الاقيه بيبص لي، طلبت منك حاجه؟ تقول له ايوه انت طلبت مني كوبايه شاي وناديت عليا وقلت لي اعملها. اقول لها ما طلبتش منك حاجه، انت مجنونه ولا ايه؟ بس سيبيها حلوه. ابقى في الحمام احس ان في حد حواليا. هو الطبيعي ان البني ادم بيحس بالاشعاعات اللي حواليه، حتى لو سالت اي حد يا ديبو، حتى انت وانت في الحمام بتاخد دش، ما بتغمض عينك بتحس ان في حاجه حواليك، تحس ان في ضلمه زادت، تحس ان في حاجه بتحصل، تروح مفتح عينك على طول. انا كنت بحس الاحساس ده، بس لدرجه اني كنت بحس ان حد بيلمس جسمي، فكنت بترعب بخاف، افتح عيني ملاقيش حد. واوقات وانا مفتح عيني احس ان حد بيمسك شعري وبيشده من ورا بالراحه، حد بيحط ايده على جسمي، حاجات غريبه. قالت لي وفي مره كنت في المطبخ وقاعده بعمل اكل، بعمل بطاطس، كل ما اطلع البطاطس من الزيت واحطها في المناديل في الطبق واسيبها تنشف شويه الاقيها اتاكلت. تفهمش بقى، ده حرامي، جن نصاب، جن حرامي،
جن مفجوع ابن كلب. المهم انا اخر ما زهقت، انا عارفه ان جدتي نوعا ما دخلت في الحاجات دي وعارفه عنها، ومهما كان ست قديمه فليها في الحاجات دي وجربتها كتير. ده غير ان والدتي كان عليها جن كان بيجيب لها ذهب وبيجيب لها فلوس وكان بيجيب لها حاجات كتير، بس كان مقابل كده اكيد معروفه كان بيعمل ايه. فانا رحت لجدتي وحكيت لها الموضوع، قلت لها جدتي من ساعه ما اتجوزت في 1 2 3 بيحصل. قالت لي بص يا بنتي، ما ترديش على حد بينده عليكي ابدا، لو نده عليكي بالليل بالاخص ولو مميزه صوته مثلا جوزك، تروحي لحد عنده وتقولي له بتنده عليا يا فلان، لو رد عليكي خلاص تمام، ما ردش عليكي تعرفي على طول ان ده يا جني يا شيطان قدامك، واوعي تندهي على حد بالليل ابدا. قالت لي انا فعلا عملت كده، بس بدات احس بحاجات غريبه ازيد، الموضوع بقى افوره، بقيت احس بنفس في ظهري وانا نايمه ويكون جوزي اساسا نايم مديني ظهره، احس بحد بيحسس على جسمي. في مره كان الجيران عماله تخبط وترزع الساعه 2 بالليل، قمت اقول لجوزي، جوزي قال لي سيبك منهم. انا قلت طب انا هروح اخبط عليهم واقول لهم ارحموا ابونا شويه عايزين ننام. رحت اخبط على الشقه محدش بيرد عليا، فجاه لقيت جوزي ورايا بيقول لي انت مجنونه، انت بتعملي ايه؟ مفيش حد هنا اصلا، دي الشقه دي مقفوله، بيت عيله فهو عارف كل حاجه عنه. قالت لي وانا استغربت ان انا عارفه ان مفيش حد في البيت في الشقه دي، ازاي انا كنت مقتنعه ان في جيران وراحه. فبقول لجوزي طب ما انت قلت لي سيبك منهم. لا انا ما قلتلكيش حاجه. قالت له لا انت كنت نايم وانا صحيتك. قال لي انا كنت في الحمام، انا قمت من جنبك ورحت الحمام. قالت لي انا كنت مرعوبه من المواقف دي، لحد اما في مره جوزي كان مسافر شغل وهيقعد 3 4 ايام بره، فانا كنت خايفه احكي له على اللي بيحصل وفي نفس الوقت خايفه اقعد لوحدي. فاتصلت باخته اخت جوزي وقلت لها ما تجيبي العيال وتيجي تبيتي معايا الكام يوم دول، بما ان جوزك ميت تعالي بيتي معايا وكده. انا كنت خايفه فقلت اما اخليها تبات معايا اهو امان. وفعلا جبت اخت جوزي وعيالها، عندها 3 اطفال، وقعدنا وتعشينا واتفرجنا على فيلم والدنيا جميله، ودخلنا بقى كل واحد ينام. اخت جوزي واولادها ناموا في اوضه الضيوف وانا دخلت نمت في اوضتي. وفجاه لقيت اخت جوزي داخله عليا وبتزعق لي وبتشتمني وبتقومني من على السرير وتقول لي انت مجنونه، وايه اللي انت عملتيه ده؟ انت فيكي ايه؟ انت دماغك دي هبه منك ولا ايه؟ ازاي تضربي العيال الصغيره بالشكل ده؟ ده مهما عملوا ما ينفعش تمد ايدك عليهم بالشكل ده، انت مجنونه. فانا كنت عمال اقول لها ما عملتش حاجه، انت مجنونه انت ولا ايه؟ انا ما عملتش حاجه، انا كنت نايمه. هي قالت لي انا شايفاكي بعينيا وانت جريتي على الاوضه وانا جيت وراكي على عامله نفسك نايمه، انت فيكي ايه؟ انت مجنونه يا بت، اقسم بالله لا هطلعك من اخويا، ايه اللي هو جايبه لنا ده؟ احنا ناقصين قرف، انا كنتش عايزه الجوازه دي من الاول، انا كنت مش موافقه عليكي. وابتدت تهيج عليها جدا، وقامت اخت جوزي خارجه من الاوضه عشان تاخد العيال وتمشي. انا خرجت وراها عايز احلف لها ان والله انا ما عملت كده، خرجت وراها وماشيه وراها وعمال انده عليها واقول لها طب اسمعيني انا ما عملتش كده والله، طب استني اصارحك بحاجه افهمك حاجه. ببص في اوضه الضيوف لقيت اختي واولادها نايمين زي ما هم. امال مين دي؟ ابص ما لقيتهاش، ايه ده؟ في ايه؟ اتجننت مش عارف اعمل ايه. فجاه لقيت نفسي بصرخ وبنزل من البيت بالبيجامه بتاعت البيت وبجري على بيت اهلي. انا كان بيت اهلي قريب من البيت ده، خدتها جري لحد ما وصلت لبيت اهلي، خبطت دخلت عمال اصرخ. اهلي يقولوا لي فيكي ايه؟ انا عمال اصرخ ما بعملش حاجه غير كده. قعدوا يهدوني، طب ايه اللي حصل لك؟ طب في ايه؟ طب قولي لنا بس، طب جوزك ضايقك؟ طب ايه اللي حصل؟ طب احكي لنا. حكيت لهم على الموضوع كله وكل اللي كان بيحصل لي، وحكيت لهم ان انا حكيت لجدتي. ابويا قال لي انت ملبوسه وخليكي معانا يا بنتي وبكره هنجيب لك شيخ ونشوف الموضوع ده. وفعلا بيت في بيت اهلي، وتاني يوم جابوا لي شيخ وقعد يقرا عليا قران ويقول قومي واقعدي وقفي ويصرخ في وداني ويبص في صابع رجلي وحاجات غريبه كده. في الاخر قال لا دي سليمه ما فيهاش اي حاجه وكله تمام، وتلاقي دي تهيؤات مش اكتر. وفعلا رجعت بيت جوزي وكله تمام وما فيش اي مشاكل حصلت. وقعدت وبعد فتره مش كبيره يعني امي اتصلت بيا وقالت لي اخوكي جاي، اخويا الصغير جاي يقعد معاكي شويه لحد بس ما مش عارف يخلص ايه وبعد كده يرجع تاني. فانا قلت لها ينور يعني. وفعلا اخويا جه قعد معايا، انا متعوده ان انا بهزر معاه فعمالين نهزر ونضحك، وكنا دايما بنحب نخوف بعض. فانا كنت استخبى واول ما يجي يعدي من قدام المطبخ اروح مخوفاه، هو يعدي مش عارف منين يخوفني. كان ده هزارنا على طول، فقاعدين بنهزر مع بعض والدنيا جميله في البيت. لقيت باب البيت بيخبط، فقلت لاخويا افتح، لقيته ما بيردش عليا. قلت خلاص انا هروح افتح، قالت لي عايز يخدني ومستخبي وفاكرني بهزر معاه. رحت فتحت باب البيت لقيت اخويا في وشي وبيقول لي ازيك عامله ايه؟ انت جيت ازاي؟ انت مش كنت جوه؟ لا انا لسه جاي من بره، انا كنت في درس قريب منك وهقعد عشان في درس تاني بعديها بشويه. انا كنت مرعوبه، طب مين اللي كنت بهزر معاه وبلعب معاه جوه ده؟ دخلت قلبت الشقه كلها ما لقيتش اخويا، ما لقيتش
بقتش اي حاجه، بقتش عارفه اعمل ايه. قمت مشغله قران ومعليه الصوت، قلت ممكن يكون القران يبعد عني اللي بيحصل ده، مع ان الشيخ بيقول لي ان انا سليمه وما فيكيش حاجه، بس انا مرعوبه. وبعد فتره صغيره لقيت مرات سيلفي ساكنه في الدور اللي تحتي، لقيتها هي كمان ابتدى في صريخ بيحصل عندها، في حاجات غريبه. قالت اللي انا انزل اتكلم معاها، طب ايه اللي حصل، طب في ايه؟ قالها بتحكي لي نفس المواقف اللي بتحصل معايا. المره دي بقى قلنا لحماتي في كذا كذا كذا، قالت لنا انا عارفه شيخ كويس هجيبه ونشوف الموضوع ده. وفعلا جابت الشيخ اول ما دخل البيت ما طلعش ولا فوق ولا تحت، كنت انا ومرات سيلفي وحماتي تحت. قال لنا هو في حد اتقتل في البيت ده ومن نفس العيله ومن نفس الدم؟ فلقيت حماتي بتقول له هو فعلا يا شيخنا في موضوع كبير حصل هنا وناس قتلت في بعض من نفس الدم فعلا. قال لها ايه اللي حصل؟ احكي لي. في اللحظه دي صاحبتي جالها تليفون، فردت على التليفون ولقيتها قالت لي معلش يا ديبو انا مضطر امشي وهكمل لك الحكايه بعدين عشان خاطر بس في ناس عايزاني في البيت وكده ولازم اتحرك، هبقى اتصل بيك. قلت لها طب في حاجه اجي معاكي، في مشكله ولا حاجه؟ قالت لي لا كله تمام، انا بس مضطر امشي دلوقتي بعد اذنك. المهم يا جدع بعد فتره مش كبيره يعني اللي 10 ايام مثلا لقيتها بتتصل بيا وبتقول لي في مناسبه عندنا تعالى ومش عارف ايه والكلام ده. فانا قلت لها تمام. يوم المناسبه رحت وخدت معايا هديه بتاعه كده بتنور زي الاباجوره، بتاعه طويله كده عامله كده، هنا بلاستيك هنا بلاستيك ودايره كده. الدايره دي فيها ماده كيميائيه كده بتعمل فقاقيع وجواها زي بليه بتقعد تطلع وتنزل كده، بتدي نور حلو جميل. لما بتشغل عليها كهرباء مثلا بتدي نور جميل في الحمام في المطبخ، اباجوره على مكتب اي حاجه يعني. المهم وانا ماشي بعد ما المناسبه خلصت فبقول لها انا عايزك تبقي تكملي الحكايه. قالت لي انت مش قلت لي ما تكملهاش؟ قلت لها انا قلت لك كده؟ قالت لي انت جيت لي المره اللي فاتت اللي هو من 5 ايام واما خبطت وقلت لي معلش ايه الاخبار وبتاع، انا كنت محتاج منك 100 جنيه وقلت لي ما بلاش تكملي لي الحكايه دي تاني عشان انا خفت. قلت لها انا قلت لك كده؟ انا ولا جيت ولا قلت لك حاجه. لقيت البت برقت. قلت لها لا كده في حاجه غلط، عشان النهارده ليل، انا هستناكي بكره اول ما تصحي كلميني يجيلك يا ننزل نقعد على كافيه وتكملي الحكايه دي عشان انا الفضول هياكلني، لازم افهم الدنيا دي ماشيه ازاي. قالت لي خلاص تمام احنا متفقين. تاني يوم الظهر جه، العصر جه، المغرب جه، العشاء جت، مفيش حد بيتصل بيا ولا هي اتصلت. بعديها بيوم قلت لا طب هتصل انا بيها. اتصل محدش بيرد، اصريت ان انا اتصل لحد اما حد رد عليا فبساله عليها، لقيته بيقول لي البقاء لله ربنا يرحمها. ازاي وايه اللي حصل وفي ايه؟ طب انتوا فين؟ طب اجي ازاي؟ قمت رايح لهم لقيت جوزها بيقول لي ان كان في الاباجوره اللي انا جبتها، الهديه اللي انا اديتها لها، كان الواد ابني بيلعب بيها ففاكرها بتاعها على النار، فاكرها بتاعها بتغلي ولا حاجه، حطها على النار، المواد الكيميائيه اللي فيها ابتدت تغلي زياده، هي شافتها ما تعرفش ان هي كانت على النار، بتمسكها قامت البتاع مطرشقه، قام الازاز اللي جواها جايب رقبتها فماتت. بقال اللي انا ما اقدرش اتكلم في حاجه زي دي يعني. دي قصه من القصص سبحان الله، قصه غريبه وموتها اغرب. المهم يا جدع في مره كمان كنت قاعد برضه مع واحده صاحبتي بس كان في الاستوديو عندي وقت استوديو الصوت يعني، ولقيتها مره واحده كده برضه بتقول لي سؤال، تقول لي ديبو وانت لو ما كنتش اشتغلت الحاجه اللي انت بتحبها وعرفت تجيب فلوس منها وتعيش كنت هتقبل تشتغل اي شغلانه مهما كانت المهم ان انت تعرف تعيش؟ قلت لها اكيد، بس هي بتتوقف على الظروف، على حسب الظروف اللي انا فيها اقدر اقول لك انا ينفع اشتغل اي شغلانه ولا لا. قالت لي طيب انا عايز احكي لك حكايه والحكايه دي تعملها فيديو في البرنامج عندك. قلت لها حلو لو جامده والله هطلع اعملها في البرنامج. قالت لي طب شوف يا سيدي، من كام سنه كده كنت فاضيه ما عنديش شغل ما عنديش اي حاجه والزهق واكلني، وفي نفس الوقت انا عايز اشتغل لاني كنت جايبه اخري خلاص، وانت فاهم شغل بالمؤهل يعني اروح اقعد على قهوه زي الشباب واقعد اشد لي في حجرين وفي شيشه، ما اعرفش بتجيبوا فلوسهم منين رغم ان انتم مش شغالين، بس كنت اروح اعمل كده. هعمل ايه؟ ما هو المؤهل مش هيشغلني، وانت عارف احتياجات البنات كتير فشخ. اسال البربقات كده يعني هيقولوا لك ان الموضوع ده كبير جدا والاحتياجات كتير جدا للبنات اكتر من احتياجات الشباب ما بتحتاجش حاجه اصلا. المهم كنت قاعد على النت فلقيت اعلان مطلوب فيه ان محتاجين جليسه اطفال لبنت مريضه، بس البنت سنها 25 سنه وعندها شلل قلبي ومش بتتكلم كمان، بس بصراحه المرتب كان مغري جدا. فانا قلت بنت في سني وموضوع سهل، اتصلت وفعلا صاحبه الاعلان ردت عليا وقالت لي عنوان الفيلا اللي هم عايشين فيها، وفعلا رحت. الفيلا على الطراز القديم كده، الفيلا العاديه اللي احنا متعودين نشوف شكلها يعني مفيش حاجه مميزه فيها. قابلت البواب قلت له انا كذا، قال لي اتفضل يا هانم. اتفضلت، بس نظرات البواب ليا هي ما كانتش مخوفاني، كانت محسساني ان في حاجه غلط، مثلا صعبان عليه او متضايق لي او بيحبني، ما اعرفش نظراته كانت غريبه بس مش نظرات تخوف. وفعلا دخلت قعدت مع الست، لقيتها مش كبيره حاجه و30 سنه، ولقيتها بتقول لي معلش المفروض تعملي كذا وهي مواعيد الاكل كذا وهي على طول في الاوضه، واعملي كذا، عندك المطبخ اهو، عندك الحمام اهو، عندك المكان اهو، معلش هستاذنك انا عشان خاطر بس انا
انا عندي مسؤوليات كتير ولازم اتحرك بسرعه، وقامت سايبه لي كمان الفلوس وقامت ماشيه. فانا استغربت اللي هو ده حتى ما شافتش بطاقتي، اللي هو سلمت لي الامر كده ومشيت على طول. قلت تمام، ممكن تكون فعلا متصربعه عندها شغل ولا حاجه. المهم كان على اول ميعاد اللي انا ادخل للبنت عشان خاطر اديها العلاج كان فاضل ساعتين، فقعدت قدام التلفزيون على الكنبه وقلت اتفرج على اي حاجه. قاعده بعد 10 دقايق كده سمعت في صوت البنت في صوت مزيكا خفيف كده وفي خبط ورزع خفيف، فانا قلت اقوم اشوف في ايه. انا اللي عارفاه ان هي مشلوله شلل كلي، فاكيد نايمه على السرير ما اتحركتش. قايمه بفتح باب الاوضه لقيت البنت واقفه ولابسه فستان ابيض، فستان عروسه، وعماله ترقص ومشغله اغاني ومبتسمه جدا، وقامت بصالي وتقول لي وحشاني، وقامت جاري عليا. انا خفت غمضت عينيا على طول، حطيت ايدي على عيني. بعد كده حسيت الدنيا هدوء، بفتح عيني لقيت نفسي على الكنبه والتلفزيون زي ما هو. فانا استغربت اللي انا شفته ده حقيقي، بس ممكن اكون بحلم ولا حاجه. فقمت قايمه بالراحه فتحت باب الاوضه لقيت البنت نايمه فعلا ومفيش اي حاجه. فرجعت تاني وكله تمام. وجي وقت العلاج رحت اديت للبنت العلاج ورجعت تاني وعملت اكل واكلتها ورجعت تاني وقعدت على الكنبه وكله تمام مفيش حاجه. بس فضلت يومين على نفس الحلم بيجرالي. اول ما اقعد على الكنبه واتفرج على التلفزيون الاقي في صوت في الباب، اخش الاقي البنت لابسه فستان الفرح وقاعده عماله ترقص وتجري عليا، اروح انا مغميه عينيا وخايفه ويحصل كده. جيت في اليوم الاخير قلت انا مش هعمل كده، انا هحاول ما اغمضش عيني ولا اخاف منها واشوف الموضوع ايه اللي هيحصل لما تجري عليا الجريه دي. وفعلا عملت كده ورحت على الكنبه قعدت اتفرج على التلفزيون، لقيت خربشه فعلا في الاوضه. قمت رايحه فاتحه باب الاوضه لقيتها لابسه الفستان الابيض وبترقص وقامت جاريه عليا. انا ما رضيتش اقفل عيني وقلت انا هنفذ القرار. لقيتها جت قدامي بالظبط وقامت واقفه وقامت قايله لي الحقيني انت الوحيده اللي هتقدري تنجديني. قلت لها طب في ايه مالك؟ لقيتها بتقول لي انا اختي الكبيره اللي كانت موجوده عامله لي عمل مخلياني مربوطه في السرير، وانا عايزاكي تساعديني ان احنا نعكس العمل ده عشان خاطر اختي هي اللي يمسكها العمل وانا اقدر افك، لان هي بتعمل كل ده عشان الورث وعشان الفلوس. انا البنت صعبت عليا فانا قلت لها انا معاكي، اللي انت عايزاه انا هعمله لك. قالت لها انت المفروض هتجيبي العروسه، عروسه عامله زي دي كده، وهتجيبي طبق وهتعوري نفسك تجرحي نفسك في ايدك وتنزلي 10 نقط دم من ايدك. بعد كده هتفتحي بطن العروسه هتعمليها بالدم، بعد كده هتخيطيها وهتقولي الكلام ده. وقامت مديها كلام كتير محطوط على المكتب. البنت نفذت وخدت العروسه منها وراحت وعملت ايديها وعملت 10 نقط دم وقفلت وقالت الطلاسم المكتوبه ولا ما اعرفش ايه المكتوب. اول ما عملت كده يا ديبو انا لقيت نفسي ايديا كانها متسلسله، بتشد على السرير لوحدي وبترمي وكاني مربوطه في السرير ومش قادره اتحرك وبصرخ بس ما فيش صوت بيطلع ومش عارفه اعمل ايه ولا كاني عندي جاسوم. والموقف بقى صعب جدا. ولقيت البنت بتضحك بصوت عالي جدا وبتقول لي انا كان لازم الاقي بديل عشان اتفك وانتي البديل. انا عمال اكلمها مش قادره اتكلم. قامت ضحكه تاني وقالت لي مش هتقدري تتكلمي، مش هتقدري تعملي اي حاجه، انا كانوا رابطيني عشان خاطر بحب اختها وانا دلوقتي فكيت وهنتقم منهم. فانا من جوايا حسيت ان صوتها اتغير وبقى تخين، حسيتها شطان اصلا. وفجاه وانا عمال اسمع الكلام ده لقيت البواب دخل الاوضه وبيقول كلام قران وبيقول كلام غريب وماسك زي شعله نار كده بس صغيره قوي عامله زي مش عارف عامله زي الشمع كده، وقعد يقول كلام. لقيتها عماله تكش وتاخد ركن الاوضه. وبعد كده لقيتها اتسمرت كانها تمثال. ولقيته قام قال عليا كلام لقيت نفسي فكيت. قام قال لي اهربي من هنا يا بنتي بسرعه وما اشوفش وشك هنا تاني ولا تيجي هنا تاني. وقام زقني. انا خدت بعضي وجريت مش هستنى، خرجت من الفيلا جري على بيتنا. وتاني يوم وانا في بيتنا سمعت صوت في وداني طول الليل بيكلمني وبيقول لي احنا اتربطنا بالدم خلاص لازم تيجي والا هنتقم منك. فانا خفت فقمت من النوم وقلت انا قرار بيني وبين نفسي ان انا هروح للبواب افهم الموضوع ماشي ازاي وايه اللي بيحصل. في اللحظه دي انا كنت مستني ناس في الاستوديو اصلا عشان جايين يسجلوا معاها اغنيه اصلا. ولقيت الشباب جت فطبعا وقفنا الكلام وقلت لها هنكمل لما نخلص وكده. المهم تسجيل الاغنيه طلعت فاشله يعني، والاغنيه قعدنا فتره كبيره نشتغل فيها. البنت واخده تيكات حلوه انما الولاد اللي كانوا معاها فشله يعني. فانا قلت لهم لا مش هسجل لكم، انتم فشله، انتم مش مغنيين، فروحوا مرنوا نفسكم. واديتهم برضو تمارين يمشوا عليها. قلت لهم ظبطوا ده الاول وتعالوا سجلوا. اتفقوا معايا خلاص تمام ماشي. هبتدي بقى اللي انا اسالها عشان نحكي تاني. فلقيتها بتقول لي ان الجو ليل وكده والشباب طولت فانا هروح ونتكلم بعدين. قلت لها طب على الاقل نشرب 2 بيبسي كده ونظبط الدنيا ونشوف الموضوع ده. قالت لي خلاص ماشي. وقتها انا كنت عاين واحده كنز كده في الفريزر، انا بحب يعني احط الكنز في الفريزر، بس من اليوم ده ما بقتش احطه في الفريزر. وقمت جايب لها هي البيبسي. قالت لي انا عايز عصير بلاش بيبسي. قمت انا جايب لها عصير وقلت اشرب انا البيبسي. فالازازه كانت متلجه جامد
الكنز، انا باخده منها، باخده افتحه، الكنز نفسه كان متلج قوي، وانا كل اللي حواليا وكل القريبين مني عارفين ان انا بعرفش افتح الكنز ولازم بكلبش فيه جامد، فعمال اكلبش في الكنزه افتحها مش عايزه تفتح. اخر ما زهقت قمت سايبها على الترابيزه، قلت لها استني هجيب اي سكينه ولا حاجه افتحها، قالت لي انا افتحها لك، قلت لها لا وقمت داخل، وفجاه سمعت بعد كده الصوت هدي، جريت على الاستوديو جوه تاني، لقيت البنت فاتحه الكنزايه طرشقت من ضغط الصودا لما انا كنت عمال ارج، ودخلت في سقف بقها، والبنت لحد يومنا ده ما بتتكلمش. طبعا خدتها وديتها المستشفى والكلام ده كله، بس انا بنجز لك الموضوع، وفعلا ليومنا ده ما بتتكلمش. سبحان الله يا اخي، في لحظه حد بيموت، في لحظه حد بيتخرس، في لحظه ممكن الدنيا كلها تنتهي. طب لو انت بتحب حد ليه تكرهه؟ ما تكمل معاه. صاحبك مضايقك عديله، انت ما تعرفش ايه اللي ممكن يحصل من لحظه، مش من يوم وليله. اهلك مضايقينك صالحهم، حب انت الناس، اللي بيكرهك ابعد عنه، اللي بيحبك حبه. خد اصحابك اللي يعلوك ويعلوا مع بعض وكبروا مع بعض، امشي كده مع صاحبك فارد صدرك في الشارع ومبسوط ان ده صاحبك. ليه تروح وتدور على شهوات وتدور على قرف؟ كل ده مش هيفيدك. ما تعرفش امتى يحصل. انا ممكن وانا بكلمك دلوقتي اموت، على الاقل ابقى استفدت حاجه، ما بقاش عايش ندمان على حاجات كتير جدا على الفاضي، ما بقاش عايش حياتي متضايق من نص صحابي ونص اهلي ونص معارفي على الفاضي، ما بقاش عايش في وسط ناس مش بتحبني على الفاضي، ما بقاش عايش في وسط ناس بتكره لي الخير على الفاضي، ما بقاش عايش في وسط نفسنا على الفاضي، ما بقاش عايش بتفرج على الفيديو ده وما اعملش لايك وشير وكومنت عشان ما ضايقكش. حبيبي يا جدع، مع الجحيم يا حبيبي، مع الجحيم يا بابا، يا رب تكون الرساله وصلت. شوفوا وشكم بخير، سلام.